ذي 4 ثمان دنيا تزول تزول الزول سم شطوح سم قران عند تبغم سلام. فوالا روح تقيم شي طح نقصرف. مرحبا يسوان، مع السلامة. كتيرين الزول. مرحبا يسوان. نقلي البارك الساكن ثار البحر شطح. الزول ميدو مرحبا بك. السلام عليكم. أول بصمة، شكرا. مرحبا مرحبا، السلامة، منورة بك. هاني برا صحيت. شكرا ميدو. عسلامة عسلامة. الزول الزول فلاك الزول ميدو، عسلامة، مرحبا بك. ميدو تهدر بالقبيلية؟ تفهم القبيلية؟ ها؟ الزول عسلامة. وين ديك شمن؟ ما تنسوش بالبصمة. like like like. عسلامة الزول فلاك ميدو. فهم التقبيلية ميدو؟ ما يطلعش اسمه تعليقات. okay, thank you for like, thank you so much. السلامة. وين بانا ديس هادي هدر شي دي قصار شي طاح. السلامة نور، مرحبا يسول. الساكي داكي لي لندن 20 degree الحالة شكي تيظلي كتب فوراس كامل. الساكي الساكي c'est bien. هبطو، شكون اللي يهبط؟ راهم كاع طالعين، قعدو مخبيين كاع. خليهم بالك الوقت دوكا la sieste. لا لا، ده الوقت تاع القهوة، لا تاي، وقت لا تاع لا تاي. لا تاي، ومن بعد وقت تاع طياب تاني. معليش، تكسر notification اكيد. فيك تدي تصوني. الزول روتين. عسلامة، ما كنتي ça va؟ مي كقلق قلي ça va. تصبح فاكي مراكا مراكا ولا رامك؟ mais ça va. ميك موت فان شحال ياكي اللي عارفه بيضاكا شكون تشقعض la chaîne نينم ديبوزا la chaîne نينم هم. J'ai fait des vidéos. Ok, si j'ai fait des vidéos. ايه خاطي صافي، كنت ولا غير les lives وديك مضانة يعني ماشي كيني مموية. أقلق ça va ça va، شوية شوية الهلاك شوية، mais ça va. كاين بس vacances scolaires، les vacances. OK، les vacances صافي، هذا وين ال vacances كثورة وعب سنة سما normalement سنة سمانات، mais ال 20، ال 20 اي normalement ذاين وغالن. تيك سوفت، السلام عليكم جميعا. سلام تيك سوفت، العسلامة، الزول فلاك الزول، مرحبا يسك قبايليت، مرحبا بك تيك سوفت، مشرفة بك، مرحبا بك. les routines ولا ما عندكش تيك سوفت تخليه عنده تيك سوفت. نشوف ولا نقدر نعطي لك. OK، it's done، voilà، عطيت لك المفتاح تيك سوفت. يا سلامة، مرحبا بك، متشرفين بك. الزول استقبايليتنا، استقبايليت القبايل، الزول، مرحبا يسك. وعليكم السلام، منورين. toi ça va؟ ta chaîne ça va ça va. قلنا نتجاهد، نحن في الجهاد الأكبر، ناو نجاهد. تيكسوف منورين العزيز. قالك ميدو روتين منورة. اللي ما ولا ما عندكمش بعضيكم دخلوا لبعضيكم. واش راك تيك سوفت؟ لاباس عليك؟ les heures c'est pas facile. صافي وعدك في السوايع يعني ما روتين تذكي مطبخنا الهندي والمغربي Maroco. مرحبا بك اختي، مرحبا بك. سنين نعطيك المفتاح. Voilà، ها مفتح معاك. ميرسي. العفو ميدو، العفو روتين تيكسوف. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. ما شنو puisque سخا واسمو الشميسة. ما علاه هاشو اختي، راح لك ستيل واقيلا ما كتبتيهاش مليح. India cuisine، طبيعة زوينة والله، هايل الحال اليوم هايل. البارح نهار كامل تصب الشتاء، بصح اليوم ها غير عطناش بدات الشميسة، راهي 20 déjà. J'ai abonné ميدو، شكرا. صحيت ميدو، هاي دخلت عندك ميدو. لو كان تقدري تخلي له واسمو التعليق باش يدخل عندك غدوة ولا العشية، puisque ولا تدخل دوكا يروح لك العصفور تاعك. تخليو التعليق ومن بعد الاخر يدخل عندك ليتا. ربي يحفظك، صحي، تعطيك الصحة تيك سوفت، merci beaucoup، يعطيك الصحة. j'ai abonné تيك سوفت، هاي دخلت روتين عندك تيك سوفت. تيك سوفت يعاون في القناة، يعاون في سوايع، يعاون في كل شيء. دخلوا عنده تلقاو الباب مفتوحة ليكم، يساعدكم. OK، ان شاء الله. روتين cuisine la belle، مرحبا بك، مرحبا بك cuisine la belle. لابير. السلام عليكم، منورين حبيبتي، حفل موفق ان شاء الله. ميرسي، يعطيكم الصحة وصحيتي على الوردات، يعطيكم الصحة في تنورينا كي les roses. دوجا دوجا، مساء الخير، مرحبا بك vlog، مرحبا بك، العسلامة الزول فلام الزول، مرحبا يسم مطبخ الهندي، عليكم السلام. لا برال لا برال لا برال ميدو، منورين. اسم اسم دوجا، احلى like، بالتوفيق ان شاء الله. شكرا دوجا، شكرا، يعطيكم الصحة، merci beaucoup. تيك سوفت روتين، شكرا بنتي. ندور شوية الكاميرا. البنات هذا شتو وشنو هذا؟ frog او شنو اسمه؟ اسمه يا ربي الضفدع والله giant. يا يما يخوف، انا ما نحبهمش يعني، برك هكذا كي راهو يضحك. ليا نزيدك بصمات. شكرا شكرا ميدو، يعطيك الصحة، merci beaucoup، يعطيك الصحة. سيدو الشاوي، مرحبا بالشاوي، الشاوي الشاوي تاعنا، مرحبا بك، مرحبا. دوج vlogs. وعليكم السلام سيدي سيدو الشاوي. دوجا vlog، ميدو مرحبا، ترحب بك الجنة. تكسب بصمة وهدايا من طرف ريان ماركس. شكرا، يعطيك الصحة، يعطيك الصحة، يعطيك الصحة، merci beaucoup. كبرت فيا، شكرا، يعطيك الصحة. دوجا وروتين كما عندكم. OK، مرحبا، دخلوا عند دخلوا عندهم ليتون، تدخلهم بعد. حسناء بصمة وهدية، شكرا تيكسور، تعطيك الصحة، merci beaucoup. merci beaucoup ميدو، شكرا ميدو، مرحبا ميدو، العفو. دوجا vlog روتين، مرحبا سيدو الشاوي، واش راكم؟ انا لاباس لاباس، يسأل عليك الخير. اقلع نقرز نقرز الشاوي، هكذا تقولوا نقرز. ربيعة بصمة وهدية من طرف تيك سوفت، تعطيك الصحة، merci beaucoup، merci merci. عالم الصغير، like like like، merci، يعطيك الصحة. السخانة. بصمة وهدية من طرف تيك سوفت، شكرا، يعطيكم الصحة. اللي ما عندوش تيك سوفت يدخل عنده يعاونكم. روتين، انا عرفت وين وصلتي في سوايع روتين، او كاين تيك سوفت يقدر يعاونك. t'as fait super galérer. C'est la première fois c'est تخدم صغديوت. خذ خرزمة بصمة وهدية من طرف تيك. يعطيك الصحة، ميرسي، جزاك الله خير. يعطيك صوت، merci beaucoup، يعطيك الصحة. اسمي سوفري وني نتغدي وتثني تخدمة واش كاين نفاضي بها surtout تسيس نص الزيت وزمور تاكلها بالزيت الزيتون هايل. لا شكر على واجب. اسمهم دوجا، مرحبا تيك سوفت، ميرسي على الوردات. بصمة وهدية بيروت تيك سوفت cuisine لا تزال نجمع خاصة كينو كيف ندور جانبي. نتعدى. شكرا، يعطيك الصحة تيك سوفت، ميرسي. تسور تسور تصوير تصويرة وقيت تصويرة وقيل الدنيا cuisine تصويرة plein de vitamines. صح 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 صح. خدمة كان درتو غير بواسمو بالورق هذاك تاع القرنين هذا ما كان، ودرتو بالفارينة هذيك اللي يديروا بها الهنودة تشاباتي، وخرج الله هايل. مرحبا تيك سوفت cuisine la paix cuisine la paix خطي تيسوا تيسوار خاطي تيسوار. تصويرة ماشي مليحة. شهيوات شهيوات أم خليفة، مرحبا بك. السلام عليكم الجميع المتشرفين، مرحبا بك، مع السلامة. السلامة. شهيوات مرحبا، حكم موافق. When guys start messing up and that, try so long. Doesn't get fit. شكرا شهيوات أم خليفة، يعطيك الصحة، يعطيكم الصحة. مرحبا بكم عندي دوجا vlog. ادخلوا واسمو شهيوات أم خليفة، ادخلوا عند دوجا vlog، عند وش واسمها cuisine la paix. وما تنساوش اللي ما عندوش تيك سوفت، تيك سوفت يدخل عندهم يعاونكم، يعاون في الساعات والعصافير، كل خير عندهم. cuisine la paix la clé ايوه yes okay okay تك فهمتها. بسم الله بسم الله. هاي شميسة هادي على بالك والله ني غادي نبغاكن ولا ديزوغ بديت سمحي لي تينات والله تسوغ cuisine والله كتسوغ. okay تنت عندك مفتاح ديك صوت جاب لي ما عندوش ني في المفتاح. عجبكم سبحان الله دوجات. والله غير واسمو غير نسيت. هدية بصمة وهدية من طرف ماتريكس. يعطيك الصحة ماتريكس تيك سوفت، يعطيك الصحة، شكرا. شكون واحد آخر؟ دوك انت عند عطيت لك normalement عندك. See the bigger Normalement. like that? Normalement عطيت لكم كاع. Like they have beautiful park there. C'est pas grave. Stand here, let me take a picture with the frog. So tell your mom this is your son who works with the frog. Cuisine La Perle نغ تتسوض يعطيكم الصحة. صحيت تما عندك صف ماتريكس شهوة خليفة. Okay, open your own eyes. Better than دوجة كلي زاد دوجة. Now there is a تشتكي وفري صغارة شميسة هادي ما مانيش نشوف الجهاز. دوجة دوجة إيه. ركزت على brightness هي very high. Okay. صبحية كنت راني نحوس فيه دوجة على دوجة. وين راكي؟ ها هاي ليك، هاي عندك مفتاح دوك. هاي نكملو، هاي نكملو. هاي دوك عندك، ميرسي، شكرا على الوردات. روتين تم عندك دوجة شهوة. فتحي حفلات نحضروا معاك. Justement واسمو روتين ما ديريش حفلات ياك. شهوات في تكساس ماتريكس يا رحت نقول لها واسمها ماتريكس هذاك غير حساب ماشي قناة. شهوات غير نحيه. أم خليفة شكرا. شهوات oui, j'ai pas trop trop live, j'aime pas trop live. تحمل ما تحبيش ديري live. ايه لازم تعال، لازم توالفي، لازم خليتي واسمو يوتيوب ديري كلش. Okay دوجا قاتلك غير بديت ما كاش ما بانش عندك مفتاح. بصمة الثالثة لازم officiel. شكرا صحيت. بنيه البصمة وهدية من طرف تيكسوفت. يعطيك الصحة تيكسوفت، خيرك كبير. روتين ان شاء الله، ان شاء الله حلي سنين نعاود لك واسمه دوجا vlogs. ما هذه okay وقيلا دوك يدخل. ميدو بصمة، شكرا ميدو، يعطيك الصحة. قصر غيلان بصمة وهدية من طرف تيكسوفت. شكرا يعطيك الصحة تيكسوفت. بصمة من الميلان، شكرا. دوجا كلي ما تقوليش نحيتو لا ما دخل. شنو نعاود نشوف؟ لا لا دخل دخل. روم لا خاطئ. دوك هنا يقول لي روموف نحيه نحيه. لا لا لو كان نعبز عليه يروح سي برك. ما كاش. دوجا vlogs دوجا. Okay تيكسوف merci beaucoup. كيف ما حبش la technologie خاطيني. نعاودها برك. هاي هاو ياك كنت تلعبوا بيا. كاين زوج. فهمت هذوك. هيا فهمت. ندور شوية الاخرى الكاميرا هنا. نبدل لكم المنظر. هنا كاين ستاد. voilà. تيكسوف merci beaucoup من طرف دوجا Vlogs. يعطيكم الصحة. كيف دوك j'ai abonné دوجا. صحيت دوجا روتين دخلت عندك. ودخلوا كاع التيكسوف، اللي ما عندوش تيكسوف يدخل عنده يعاونكم في العصافير وفي السوايع. اللي أحب أكبر يدخل حفلاتي وإن شاء الله المساعدة بالمجان. أثبت فقط معي. إيه لازم يثبتوا معاك باش يتلا اسمه باش يتحصلوا على مساعدات. إيه مليح. دوجا Vlogs تيكسوفت merci. روتين vous avez fait un bon couscous c'est fait. انت ثك انت داخل من كسكس. شكون اللي دار كسكس؟ j'ai abonné تيكسوفت. صحيت يعطيكم صحة. ميرسي روتين. ابن منظور بصمة وهدية. شكرا تيكسوفت. دوجا Vlogs 5 عصافير. العصافير تزقزقوا. شكرا على العصافير. merci beaucoup cuisine la paire. يعطيكم الصحة. التليفون تاعي notification هذيك غير يصوني. تيك سوفت حصل. دخلوا عنده وديروا notification هذوك، كل ما يكون live يجيكم الاشعار. تم رصد بصمة وهدية من طرف تيكسوفت. عندك تم رصد وصلت حتى للصحراء. والله هايلة هادي. صحيت من تمن رصد مالا. زيد واحد قبايلي تاني من تيزي وزو. زيد واحد من تيزي. دوجا Vlogs روتين مردودة ان شاء الله. merci beaucoup دوجا تيكسوفت. merci beaucoup. يعطيك الصحة تيكسوفت. ميرسي. شكرا لكم جميعا. يعطيكم كاع الصحة. تنمرت في اللون مرة. روتين merci beaucoup دوجا. زحال بصمة وهدية من تيكسوفت. صحيت على العصافير، صحيت على اللايكات. like like like. كويزينة راهي تعيط، اللي ما عندوش cuisine يدخل عندها. دخلوا على ال cuisine، دخلوا لبعضيكم. abonnez abonnez، دخلوا باش يدخلوا عندكم. خلوا التعليق باش يعرفوا بلي دخلتوا عندهم. شوفوا لهم شوية، شوفوا لهم الفيديوهات وهما يشوفوا لكم باش يصدق لكم العصفور. ماشي غير تعبزوا على اشتراك بدون مشاهدة، ما يقعدش العصفور تاعكم يولي لدارو. دايما يقولوا الناس داري تستر عاري، ولا ما رحبتش بالعصفور يهرب يحوس على العش واحد اخر وين يعطولو ياكل. تيكسوف بصمة وهدية من طرف مريخ. شكرا يا مريخ. cuisine مردودة بصدق وأشكركم جميعا. شكرا للجميع من طرف cuisine. روتينوكي دوجا زويفين ميدو بصمة. شكرا ميدو، يعطيك الصحة. تيك سوفت cuisine لابير لمساعدة بنتي إن شاء الله. خلي التعليق، خليو التعليق واسمو التيك سوفت باش يساعدكم. cuisine الصين هذا تاع ما تاعش. تيك سوفت merci beaucoup، يعطيكم كاع الصحة ما شاء الله. So much dandelions. الطفلة هادي poupée Dandelions. ما شاء الله. داري كاع خرجوا اليوم يحوسوا، شوفوا هم كاع يحوسوا. البارحة نهار كامل وحنا في الدار ما خرجناش، صافي اليوم هم خرجوا ينحوا شوية. خليت التعليق والبصمات والشهادات 5 دقائق. بصمة وهدية من طرف تيك سوفت. دوجا vlog. تيك سوفت merci beaucoup، يعطيك الصحة. merci beaucoup تيك سوفت، يعطيك الصحة. merci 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 beaucoup. دوجا vlog. حاضر راح توصلك هدية. قال لك، تيك سوفت رايحة توصل لك هدية دوجا، تستناي هدية منه. بصحتك، الصحة والراحة عليك. دوجا مي تيك سوفت merci beaucoup. cuisine خلصتي سوايع ولا لا؟ لا لا اسمها. ميرسي حبيبة مينا، ميرسي. يعطيكم الصحة انتيا تاني دوجا، merci beaucoup لك. فارس أبو فارس، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا فارس أبو فارس، هذا فارس واحد آخر، عندنا زوج فارس، في اليوتيوب. مرحبا بك، الله يبارك ما شاء الله. فارس، جاب لي ربي انت عندك تيك سوفت. دخل هادو كاع لي واسمو اللي راهم هنا. باش يدخلوا عندك. راني في الشرط الثالث cuisine بير. الله يبارك، الله يبارك. فارس مرحبا، من عند دوجة، أهلا بك. فرسان بصمة وهدية من طرف تيك توك مشتري. الزول المرأة الناجحة، مرحبا. اسم المرأة الناجحة تربطوت إحارشن يكشترم. فارس، أهلا دوجة. حفل موفق حبيبتي أمينة. لاباس؟ لاباس أقلا ça va. مراكا مراكا وعظامك. حفل موفق حبيبتي أمينة. لاباس لاباس عليا. جيتي malade؟ OK ولاد كينيا ولا شدنا ميد إظلي الساكي يحوس ايماني ça va. وحاخذ مع tous les analyses وعاد يدبر les résultats. تيك سوفت اخويا الغالي فارس ابو فارس. الزول روتين. وين هنا حبيبتي؟ اقليق ب jardin ال parc عند عند اللعب نوراش ال football، لانتوك الحوايج ذاكي ال football، la piscine، اتسنت بوامان. منورين بنتي، منورين بنتي المرأة الناجحة. الحمد لله. الشيء تاع زينب باعوش وقيلة صافي. لا هذا الصح. على كذا كيف رزعت الشطح لا في طيشت الحمد لله. ترد الروح، شو كان الصلاة ترد الروح. منورين بنتي المرأة الناجحة من تيك سوفت. فارس تيك سوفت حبيبي وخويا faites attention. ايه والله يكشمي الحام هذا مزوغي مشى لي حتى ودنيا، heureusement نحيتو. منورين جميع ميدو. فارس منورين خويا ميدو الحبيب. دوجة القلوبات تيك سوفت بصمة وهدية من طرف تيك سوفت. عطار شكرا يا العطار، عطار يا عطارد، عطارد ماشي عطار يا عطار. دوجة تعرفي معنى اسمك؟ دوجة دوجة قالك فارس ولا تعرفي واش معنى اسمك؟ فارس الجزائري عاصمي يعرف المعاني. روتين الزول المرأة الناجحة. فارس اسمك يعني الليل. دوجة دوجة معناتها الليل. ما نعرفش واش راك العزيز. المرأة الناجحة خلوا لي تعليق شكرا. تدخلوا ليكم بالصدق ومصداقية. مشاهدة تم لفيديو و j'aime commentaire. دخلوا المرأة الناجحة، اللي ما عندوش مرأة ناجحة دخلوا عندها وترد لكم الزيارة. فارس أبو فارس نجم الدوجي عس نجم الدوجي عساس، نسيت هذاك عسعاس عسعاس. المرأة الزلف لم لفا روتين متقرا الزلف لم المرأة الناجحة. Cuisine بعث لنا القلوبة. المرأة الناجحة تم خليل تعليق مردودة بإذن الله. صافي واسمها روتين دخلت المرأة الناجحة. فارس يقول الله والدوجي والليل دا سجي. هذه الغاز. لاباس ميدو حبيبي فارس. Cuisine La Perle مرحبا. Justement باش تم خليل والتعليق تم، خلي لي التعليق. فارس، كي حطيت لي ال link هذاك تاعك، الرابط هذاك في ال live، ال live هذاك جاب لي ربي ما قلت لك، بعثت لك message قلت لك effacer. Normalement واقيلا ماشي مليح، على باليش. سقسي واسمو تيك سوفت ولا معليش تحط ال link هنا، الرابط في ال live. فارس خلي لي التعليق. المرأة الناجحة سفيان بن زيد، مرحبا بك. حفل موفق اختي مينا، مرحبا بك سفيان الزول، مرحبا يسك. تيك سوفت merci beaucoup. تيك سوفت، واسمو فارس حط رابط تاعو في ال live، معليش ولا لا؟ لا، قلت له ينحيه، ما على باليش ولا معليش يخليه ولا لا. لا، كي بعث لك واحد ال live، رابط في ال live. الله فيك ابو فارس. المرأة الناجحة غيرت صورتك، ما عرفتكش، بدلت الصورة، شرت لبسة جديدة. سفيان خويا منور. J'ai abonné المرأة المرة، j'ai abonné الروتين تيك رابط واحد فقط، عادي ما في مشكل. OK صحي تيك سوفت. سفيان مرحبا بك. المرأة الناجحة، اللي ما عندوش هنا تيك سوفت يدخل عنده. دخلوا لبعضيكم، خلوا التعليق. مرحبا بك المرأة الناجحة واسمها. نعم غيرت الصورة، راني نشوفوه. دوجا فلوغز تيك سوفت merci beaucoup. لا الشميسة هادي تحرق. حرقتني. فارس مرحبا بك. سفيان قال لك مرحبا بك. المرأة الناجحة merci la routine femme kabyle، laissez-moi un mot. المرأة الناجحة تم عندك. أبو فارس أهلا. سفيان تيك سوفت merci beaucoup. والله لو كان ماشي التليفون هذا اللي عندي اخر ما نقدرش كاع نقرا التعليقات. الشميسه هذه صباح كان شويه برك، دوك راهي 20، والله 20 تاع هنا، وقيلا 30 تاع البلاد صحيحه. نبقاو على التواصل. المرأة الناجحة فارس العفو أختي الكريمة. Routine femme kabyle المرأوي، دخلي عندها المرأة الناجحة، فيديوهات تاعها، هي خياطة ودير كلش، فيديوهات تاعها مليح ملاح، تتعلمي من عندها بزاف حوايج. Oui فارس تيك سوفت نحبك يا جدك، يعطيك الصحة، merci beaucoup. من عند فلوكس قال لك يعطيك الصحة. واسمو قولو كيف يعاونك، كيف تنحي واسمو الموسيقى هذيك اللي درتها في الفيديوهات تاعك. المرأة الناجحة شكرا وتمامينا صحي تعطيكم صحة ثنميرت فلام ذاغن ولا ثميني تنبرت. عبد الرحمن داخل بصمة وهدية من طرف تيكسوفت، يعطيك الصحة تيكسوفت ميرسي. شكون هذا تاني؟ ليبانيس المغربية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أختي، مرحبا بك العسلامة. المرأة الناجحة حصل بالبصمة من طرف كويزين. تعليق ومشاهدة المناظر جميلة، مشاهدة كاملة، شكرا نعطيكم الصحة. مغتربة مانية منورة، تم خليل، تم خليل تعليق. تحياتي لبانيس مغربية للجميع، اسم اسم، تحياتي لك وللجميع. أبو فارس الربيع يكسي الأراضي بحلة جديدة. والله صح صح، والله كلش خضر هنا، والله مليحة. Je vais aller faire la prière, je reviens. الله يقبل عليك وعلينا. merci cuisine. والله راك دخلت قلبي بني العزيز فارس. هاوليك واسمو تيكسوفت يحبك. عزيزة تمازيغ مرحبا يسام العسلامة الزول فلام مرحبا. مازيغتنا، تمازيغتنا، من المغرب من المروك. الزول مرحبا يسما كنتفكر تسالو تتكشمض سخان تصور la chance تكشمض دوك، دخلي كاع عندهم. اسمها المغربيين مغتربين. اختي اسم ام محمد مغتربين مغربية. تحياتي لك مغتربة لبنانية. منورين لبانيس اسم اسم الجميع منورين بك. مغربية حبيبتي الغالية مرحبا، نورتين نورتي الدنيا بنورك اختي. فارس انا تاني نحب تيكسوب والله في الله. منورين حبيبتي ام محمد لبانيس. cuisine، نورك حبيبتي. روتين، ان شاء الله ميرسي. تيكسوفت، بصمة وهدية، يعطيك الصحة شكرا جزيلا، يعطيك الصحة تيكسوفت. المرأة الناجحة اللي دخل ليا بيخليني تعليق، في الليل وغدا وغدوة ندخل بالصدق. هكذاك خير. اللي دخل، المرأة الناجحة يخلي لها التعليق باش تدخل لكم وتشوف لكم. حتى انايا اللي يدخلوا كاع، نجوز عندهم وندير لهم مشاهدة. اخي تيكتوف نجيب الحوت كبير وندير عندك عرض. هذا واسمو زيدي بعتي لي شوية. الزول فلام صبرينا مرحبا صبرينا العسلامة صبرينا Kabyle culture. الزول فلام مرحبا يسمى صبري. أرجوك كنتي تفكر ساروت ساكس نتي كنت أرجوك دقيقة باش تكمل تكمل les commentaires. يا تليفون كاين فرز راه يوك فرز غا مانيش يا والله ما فرز. سبحان الله. OK صبرينا تاين كاين تايا كنتو نظام داغن صبرينا. شكون الاخرى؟ ديري برك تعليق، نسيت باش نولي سبحان الله من التليفون تاعي. اسمي عزيزة، عزيزة هانيك. voilà، شكون واحد اخر تاني؟ عطيت لك عزيزة صبرينا، مرحبا يسمع عزيزة، مرحبا يسمى صبرينا. ça va كي تسيلمت؟ بخير وكي تسيلمت؟ فهمت تسيلمت. ادوارد، ادوارد، hello، good evening، العسلامة، مرحبا بك. اد اتوود، اتوود، مرحبا يسك، عسلامة ميست مورث. صبرينا تقول تيك سوفت، واش راك؟ واش حوالك؟ توحشناك باشا. اش عندك بزاف ما بنتيش صبرينا. ما تقوليليش برك نسنى نروح نصلي ونولي، ياك صبرينا؟ كيف اختي الغالية؟ حطيت فيديو جديد، نورتي مع التعليقات، شكرا. الشاوي، الشاوي، الشاوي ما عطيت لك مفتاح، تسنى نعطيك مفتاح سيدو الشاوي. ما كاش اهلا لا شر قالوا. يا لا لا والله ما شفتكاش ميسا، ما نقدرش كاع نشوف واسمو. مرحبا بك الشاوي. استنى دوك ندخل. انا بخير الحمد لله. تيك سوفت الغالي مشغول مع الخدمة واولاد ومسؤوليات بزاف. كيف كيف كاع، انا كاع في الهوا سوا. des on des voisins cuisine la perle. استنى نعطي الشاوي تاعنا. هيا عندنا multiculturel هنا. واسمو دخل عندنا الشاوي، يا الشاوي يا الشاوي وقيلا عندك دوكا. مرحبا بك الشاوي، الشاوي خويا. وين رانا؟ المرأة الناجحة قالت لك سعيدة الشاوي منورة أخي صبرنا، ربي يعنينا برك أحبابي. فارس الربيع قبل الفصل والأيام انشراح قوم تشوف سلطان الورد فتح يميني وشمالي. ماذا هذا؟ ماذا يعني يا فارس؟ تيك ربي يحفظهم لك صبرنا ان شاء الله. نحفظ ربي. je suis la cuisine، مرحبا يسم. le monde est petit. المرأة الناجحة، mais j'habite à Genève. voilà، انا قاع واسمو كل واحد من الجهة شتيه، لقينا قاع في يوتيوب بلاصة وحدة. ربي يعاونك اختي. ربي يعاونك اختي صبرينا. انور اهلا خويا العزيز، انت بخير؟ مرحبا بك. official store بايلية جو زين ما شاء الله. والله اليوم ربيع عندنا، البارح نهار كامل الشتاء واليوم عاد بدل علينا الحال، رانا نصيفو. صبرينا يسلمك المرأة الناجحة، ربي يحفظك. عزيزة تمازيغ المرأة الناجحة، شكرا اختي. دخلوا اللي ما عندوش تيك سوفت يدخل عنده او بصمة وهدية من طرف تيك سوفت. شكرا، يعطيك الصحة تيك سوفت. دخلوا لتيك سوفت، دخلوا لبعضكم، يا رب يسمع منكم. نوار نروح للحج ويتوب علينا ربي ان شاء الله. الله يقبل عليك صبرينا. Cuisine يعطيكم صحة. الله فرحغ فرحغ أثير القبايل هاك يعوز ربي. قلنا نملالو كل يوم نسي يونس جاي ونتيزي وزو وين تسق العاصمة يونسق المروك. قلنا تونس داغان كل واحد من الجهة. أنا كي دخلت قلت لكم الزول في اللاون داير 4 غمار دوني ثندات اللاموك اللي كث. مرحبا يسون تبور تفتح. المرأة الناجحة منورة. تيك سوفت، مطبخ أمازيغي بصمة وهدية من طرف تيك سوفت. آمين يا رب العالمين وياكم. المرأة الناجحة أهلا وسهلا بك. Cuisine منورة officiel، دخلوا لبعضكم، دخلوا. فارس أبو فارس، الله يبارك فيكم كلكم، والسلام عليكم كلكم، رد الله تقبلنا. ميرسي مينا. روتين ميرسي مينا، يعطيكم الصحة عليكم ميني. Cuisine تحية طيبة. Cuisine merci les Kabyles، يعطيكم الصحة عليكم ميني. تنمر فلام. ليبانيس مغربية، مغربية منورين، اسم اسم جميعا. تيك سوف merci beaucoup من طرف دوجا فلوكس. يعطيك الصحة تيك سوفت، يعطيكم الصحة كاع اللي دخلوا عندي. دخلوا لبعضكم، ديروا اشتراك وخلوا تعليق، واحد فيكم يخلي التعليق باش تشفى وتروحوا تشوفوا الفيديوهات. عجل، des fois والله ننساو، يعني اتصال الجماعة surtout كي يكون واحد، كي يكون فيديو قديم، صعيب باش تولي تما باش في يوتيوب ستوديو ما تقدرش تدخل القناة غير ترد على les messages. هذا ما كان. انا كيما اليوم انا الصباح رديت من يوتيوب ستور، واسمو رديت واسمو les messages تما، ومن بعد نسيت هذوك اللي دخلوا البارح، نسيت اسماوات تاعهم. لازم نعاود ندور كاع عليهم نشوف ولا شكون اللي درت له مشاهدة شكون اللي ما درتلوش. صعيبة صعيبة ديبا. Official Store Cuisine تشكرات ديش ديش داش داش. مرأة ناجحة ساعات صعبة عيوني كيف كيف الحمد لله والله كيف كيف. أنا تاني، شوفي واسمها روتين تاني مازالها مع السوايع. كاين بزاف بزاف. تيك سوفت الغالي ربي يحفظك. Official Store. تيك سوفت اهلا وسهلا بك صديق العزيز. Official Cuisine la paire official دي قلت لك like like. روتين moi aussi. ايه روتين تاني، مخصوصة سوايع. Official Store ربي يفرحكم. تيك سوفت سوق راس بس هو هادي سوق راس هادي هايلة سوق راس. هيا زيد طلع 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 حتى توصل العاصمة وتتلاقى به مع تتلاقى مع فارس راهو تما. مرأة ناجحة مرحبا بك أخ تيك سوفت، رانا كاملين خوا خوا. Vlog Sticks of merci beaucoup. دوجا دوجا merci beaucoup. يعطيكم قاع الصحة. تنمير تطس تطس في اللون. تنمير تحود حنو في اللون. منورة بكم، فرحتوني. ان شاء الله حتى انا ندخل قاع عندكم. المرأة الناجحة، انا مازال لي 308. Ça va، قريب قريب توصلي. و 300 هادي لو كان زعما خدمة تاع الصح هكذا تقدري في زوج سمانات، زوج سمانات تخلصيهم. لو كان كاين هاد droite à gauche على بالك كيفاه. سوق هراس، تحية للشاوية. Cuisine Cuisine la paix. ما طلعوليش، ما كانش مشاهدة صادقة. عاوني روحك، عاوني. Official Store، المرأة الناجحة، شريهم وتهناي. ما على باليش ولا ملاح ولا يقعدوا ولا لا لا، ولا ما هادوك اللي يدخلوا قدام الصباح يروحوا. تيك سوفت، بصمة وهدية من طرف جلطة، شكرا يعطيك الصحة. لونيتا لونيتا حاج، نعطي لك مفتاح السلام. أخالتي العزيزة، خالتي، أخالتي العزيزة، مرحبا بك لونيتا الزول، مرحبا يسم. نعطي لك مفتاح. ما عنديش دراهم. ايه صعيب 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 تروحي تشريهم، ما على بالكش ولا يقعدوا ولا لا لا، ومن بعد الدراهم هادوك يروحوا باطل. صعيبة هادي. ايما ان شاء الله اخي. لا لا، دوك واحد ولا زعما ما بقالوش بزاف، ما كاش، ما عندوش ال choix، ومن بعد واسمو يقامر وخلاص، يقمر يقمر هادوك دراهم، فهمتي؟ ساعة يحصر 4000 ساعة. شنو اللي ناقصك، الساعات أو لا العصافير؟ المرأة الناجحة نقصوا لها واسمو ساعات، مخصوصة ساعات. ربي يحفظك تيك سوفت الغالي. نتشرفوا بمعرفتك صابرينا. روتين moi aussi je suis je sais pas. كل شيء عند الله قريب. في Store ندخل ليك بالصدق والله. المرأة الناجحة Cuisine Cuisine دخلت عندك. واسمه Cuisine la paix، 4000 ساعة بزاف غاليين. ما تشريهمش قاع، ولا بقاو لك شويه ما تقدريش تكمليهم، ما عندكش الوقت، ومن بعد زدمي تشريهم، ماشي برك هكذا. ولا عندك الوقت، خدميهم وحدك، ديري فيديوهات، ديري droite à gauche. حاجة صابرين كلش زمزم، كاش زمزم. Official Store، الحاجة الحاجة صابرينا كاش زمزم، ما زمزم قريب تروح، قريب تروح تجيب لنا. المرأة الناجحة أختك صوفت، خصوني ساعات أخي. بصمة وهدية من دجلة، دقلة لور، من دقلة، دقلة. صابرينا، ها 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 أنور خويا مرته رايحين للحج، العقوبة ليا وليكم إن شاء الله عن قريب. نبعث لكم ما زمزم. أنور تستاهل. تيك سوفت المرأة الناجحة خصها ساعات عندك. سيرفر سيلفر بعت ليها. OK. المرأة الناجحة، اللهم امين. صبرين الحج ان شاء الله ربي يا رب العالمين وياكم. Official Store، مرأة ناجحة مخصوصة الساعات يا خواتي. قال لك تيك سوفت نعاونك. قداش عندك الآن المرأة الناجحة؟ قال لك تيك سوفت قداش عندك الآن؟ قالت لك 380 وقيلة، خصها 380. وراه ال number هذاك 381 مخصوصة. صبرينا قالت لكم ما طلعتش في القرعة. ما طلعتيش في القرعة، لا غالب ماشي كاتبة. نور خويا ومرة ولوس طلعوا غير انا مازال ما كتبش ربي. OK، ايوا واش ديري؟ تيك سوفت تبعت ليها 5000 في ميزان حسناتك. قال لك Official Store بعت لها 5000. هاي لازم تزيدي شوية على واسمو واش المخصوص هذاك باش ما عجل يويو ينحي شوية من عنده، يدي الملح تاع اليد. Cuisine Perle تو زوج عصافير. صحيت. المرأة الناجحة أختك سوفت عندي 391 ساعة مخصوصة، 391. سفيان بنزيد العسلامة، مرحبا بالجميع الحضور. مرحبا بك سفيان، العسلامة الزلفلاك، مرحبا يسك. ان شاء الله يكون خير خير. صبرينا قال لك Official Store. بنزيد سفيان صبرينا مرحبا بك اختي، لاباس عليك؟ كريمة ماغا، كريمة ماغا السلام عليكم الأحباب. كريمة ما شفيتش ولا درت لك اليوم واسمو مشاهدة؟ بصح الفيديو هذا واسمو ندخل عندك من الفيديو هذا تاع اليوم، من ال live هذاك تاع اليوم باش ندير لك مشاهدة. سنين نعطي لك مفتاح، هاو عطيت لك مفتاح. السلام عليكم الأحباب، مرحبا بك، مرحبا يسم هذا غورنا ال live كي يقول الأحباب. دخلي كاع لهادو اللي راهم هنا، دخلي عند تيك سوفت، دخلي عند المرأة الناجحة، Cuisine La Perle، كاين بزاف. واش عندها ساعات المرأة؟ 3600، خصوها 3091. المرأة OK روتين المرأة الناجحة خصني ها 3600، 3600. دوك انتي لازم تزيدي شوية، ماشي غير المخصوصين هادوك، لازم تزيدي 100 ولا 200 ساعة ولا قدرتي، فهمتي؟ ماشي غير هادوك برك اللي مخصوصين. تيك سوفت 1000 ساعة يلزم تفوتي باش نقدر نساعد، لأنه الآن ما يقبلهاش ابنتي. لازم تفوتي، ايه لازم تفوتي. المرأة OK روتين OK. وانت يا روتين شحال بقالك؟ المرأة الناجحة يعطيك الصحة. Cuisine La Perle Official Store واسمه ان شاء الله يكون خير. وقتاش تدفعي القناة تاعك المرأة الناجحة؟ ديك صفت بصمة وهدية نفوسة ليبيا، حبط ليبيا. OK صحيت، عسلامة بصحاب ليبيا. المرأة الناجحة أختك سوف تعطيني 1000 ساعة، جزاك الله خير. كريم ماغا مرحبا تيك سوفتي مرحبا بك. Cuisine زوج عصافير ولا زوج لايكات، شكرا يعطيك الصحة. Official Store خصني برك silver تيك سوفت ندير غزوة غزوة يوتيوب. OK دوجا vlog تيك سوفت merci beaucoup. شفتك انتو وانتي cuisine اسمها نسيتها. روتين femme kabyle باري شحال بقالك؟ المرأة الناجحة، المرأة الناجحة ما عطيتلكش مفتاح. en plus انا ما نحيش المفاتح صافي، وقيلا في المرة الاولى اللي دخلتيه عطيت لك مفتاح. والله الشميسة هذه ما خلتنيش نشوف. المرأة الناجحة بعد نهضروا. OK ها ها يا ربي، ربي يرزقك من حيث لا تشاء ومن حيث لا تحتسب. cuisine دعوا لي بالشفاء ان شاء الله. الله يشفيك. Official Store لاباس عليك؟ واش بك؟ خير. تيك سوفت قال لك والله راهو يلزم قنوات صغيرة ينفعلوها الكل، خلي يوتيوب يهبل. والله نهبلوه parce que j'ai peur de beaucoup de parce que j'ai peur de j'ai perdu beaucoup de راحوا لك بزاف سوايع. كيف هادوك يروحوا سوايع هادي تاعك؟ علاه يعني؟ لا Cooking with إيريسا فاطمة، السلام عليكم. السلام عليكم Cooking with إيريسا، مرحبا بك. دوك نعطي لك مفتاح. سفيان بن زيد مرحبا بالجميع الحضور. صحيت على الوردات les roses les roses. روتين المرأة الناجحة. دوك واسمو يبان عطيت لك مفتاح. Cuisine la paix ان شاء الله. واسمها هذه Cooking، نعطي لك مفتاح. نلقى نحوس على اسمك. أين هو اسمك؟ اسمك اسمك هالك. هاي voilà. روتين شحال مازال خاصك؟ تيك سوفت لازم توصل انا وانت في موضوع هاد ضروري. OK Official Store قال لك تيك سوفت لازم نتواصلوا انا وانت في موضوع هذا ضروري. Cooking with ريستا my premiere time 10 PM peak time. واش حبيتي تقول؟ My premiere، my premiere ديري عرض على 10 اليوم. لا سلامة، مرحبا. اللي يحب يروح العرض تاع Cooking عندها وقيلة عرض على 10 وقيلة على حسب ما فهمت. Bon établissement ان شاء الله. تيكس Cuisine la perle حنا نهبلو يويو تيكسوبل. والرب يتكسر بالصفر. إن شاء الله تغلبوه. مرأة ناجحة إن شاء الله. أمينة ميرسي. في سلور المرأة الناجحة تدخلي عند Cuisine La Perle، عندها مشاهدة طالعة. okay، cooking with Erisa Fatima friend my premiere time 10 p.m. Pakistan time. okay فاطمة، hello. وقيلا هذه ما تهدرش واسمه بالعربية. Hello cooking with Erisa Fatima، hello، you welcome to the live. you have prime at 10 p.m. time Pakistan time. صافي، ما على باليش تاعنا شحال الساعة. صافي الساعة تاع العشاء تاع باكستان، ما على باليش حنا شحال تكون الساعة هنا. المرأة ناجحة إن شاء الله ندخل عند بنت بلادي Cuisine La Perle. okay official store cuisine، كاش عفسة نخدمو بها نلقاو لنا فايس. cooking with ريسا فاطمة، ريسا cooking. okay لا واسمو، نحي الرابط هذاك، take off the thing Erisa so they can come to your live. they need to subscribe to your channel، that's it. you don't need to put this one. can you delete it please Erisa؟ can you delete the link please؟ everyone knows your name so they can subscribe to your channel. okay، مثل routine femme kabyle صعيب ألف. شحال هكاك من الخدمة، شحال عندك انت ديري في الفيديوهات ما عندكش مشاهدات. c'est pas vrai، انا ما فهمتهاش هادي. تيك قبالية بنتي، عددك تقلب ثلاث مرات. شكرا لكم يا أبنائي وبناتي، حفل موفق. صحي، تعطيك الصحة تيك سوفت. إن شاء الله زيارة تاعك مقبولة إن شاء الله، خيرك ما ننساهش. كما يقولوا ولا تسحقاني حاجة راني هنا. please join my prime. يا سيدي ربي. cooking with Erisa، can you delete your link please؟ يا سيدي ربي، ممنوع روابط، ما حبتش تفهم. تعاون شوية اختك سوفت. can you remove your link please؟ everyone can get your what it called subscribe، they can subscribe to your channel. يا بس official store. ان شاء الله اخي العزيز تيك سوفت، delete your link please. تعاوني شوية أختك سوفت. إن شاء الله أخي العزيز official store. المرأة الناجحة لي زربوني عندي 1448. إن شاء الله المرأة الناجحة. اسمحوا لي نطيب عشاتي وتما الحفلة موفق. صحيت المرأة الناجحة، يعطيكم الصحة على الزيارة، شكرا. فين ما فلام. okay زيارة مقبولة ان شاء الله. هذاك تزور ندير لك شوية مشاهدات غدوة، بالك غدوة على السمانة هادي وخلاص نجوز عندكم كاع. مع السلامة، بالتوفيق مرأة ناجحة، يعطيك الصحة. سامونك سامونك routine femme kabyle. Paris ça manque. تيكسوف بنتي قلت لك فوتي 1000 ساعة المرأة الناجحة وانا كملك باقي بحول الله. ايه لازم تزيد شوية من عندها. ça manque إيه بزاف روتين ça manque. خاصك إيه عجل ما على باليش انا ما ديريش lives وما ديريش غير فيديوهات هادوك. او واسمو les short vidéo خلصتيهم؟ المرأة الناجحة cuisine affaire دوك ندخل ليك بمشاهدة صادقة ان شاء الله. تدخل عندك cuisine affaire officiel store. اصدقاء نخليكم على خير ان شاء الله. يعطيك الصحة officiel store على الزيارة، يعطيك الصحة، merci beaucoup. ثنميرت لك، ثنميرت المرأة الناجحة ان شاء الله. اختك سوفت روتين المرأة OK cuisine cuisine la perle. الناس ماشي صادقين، ما كانش مشاهدات، حاشا اللي ما يستاهلش. صح صح، يدخلوا يخرجوا. اي ما على باليش انا واسمو، بالك بزاف عليهم. des fois لازم تفهميهم تاني. ولا عندك زعما 40 ولا 30 دخل عندك، ما تقدريش تشوفي لهم كاع. في des fois تنساي. ما على باليش انا تخلص. نحي ليها مفتاح. ايه هذيك واسمها ونبلوكيها ولا لا؟ لا تيك سوفت استأذن منكم الحفل موافق. شكرا تيك سوفت عليك، يعطيك الصحة كي دخلت عندي، يعطيك الصحة. supprimer toi ما كاش، يعطيك الصحة. ما كاش مصداقية. واسمو نحي لها مفتاح وراهي دوكا هذيك. استنى نشوف هنا. نبلوكيها واسمو نبلوكيها. استنى راضية مرحبا بك. نبلوكيها واسمو officiel. لا نحيلها برك مفتاح وال link هذاك ومن بعد الرابط هذه كيفاه؟ نحيلها مفتاح برك. OK راني نحوس عليها. مع الشميسة هادي ما قدرتش كاع نشوفها. يا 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 استنى ندور نشوف كيف ما لقيتهاش. جاي اللي ايش واحد يدير لها time out؟ مانيش نشوف. Voilà. دوكا باكستانية هادي درت لي شغل، ما لقيت لهاش. Same time the واسمه، دخلوا لبعضكم. اللي يدخل دوك يدخل واسمه التيك سوفت.